السلام عليكم. عليكم السلام. سي اسامة من مكناس. اسامة من مكناس، مرحبا بك يا اسامه. وجبتينا هاد الزربيه هادي، شنو القصة ديالك معاها؟ هاد الزربيه هادي موروثه من جدة الام ديالي اللي كانت تتصاوب في جدات الام. نعم. يعني trois générations. ماشي الستينات، بحال 1961. المهم فاش كانت جدة صحيح. المهم انا كنت فقت عاقل على راسي، المهم حليت عيني عليها، راه عارفه انا هي والوالدة داكشي اللي قالوا لي. المهم كانت كتقاد وكتصاوب هاد الزرابي هذه الصوفيه، والعمر ديالها المهم نقدروا نقولوا العمر ديالها كيتجاوز 80 سنة. جداتك امازيغيه وكذا؟ امازيغيه من خميسات. لا، من خنيفره. خنيفره. ديال la région ديال خميسات وخنيفره والحاجب وديك. داك. كنتو كتستعملوها ولا كانت غم؟ كانت عندنا، كنا تنستعملوها، ولكن واحد الوقيته ملي توفات جداتها صافي بقات محطوطة في الرياض، حتى واحد ما تيستعملها، لقاش الديور modernes ما داكشي صغار ما جاتش خدو. ما عرفوش. داكشي علاش محطوطة في الرياض هكاك حتى داكشي علاش بقات نقية. داكشي اللي كاين. لا، هي نقيه، انا تنشوفهم من هنا les couleurs ديال هذاك راه لونها هذاك راه ماشي كاشف، هذاك الحمر فيها هذاك غير هو synthétique ماشي naturel، ديك الصباغه ديالها ماشي طبيعية. نعم، داكشي اللي قال الخالد. كانت جداتك اللي جداتي اللي خدماتها الله يرحمها، ماشي جداتي زعما، جدات الام ديالي هي اللي خدماتها. وكانت كتخدم هذا الشيء؟ خدمات بزاف د الزرابي، راه مازال كاينين شي 3 ولا 4 د الزرابي محطوطين عندنا في الرياض. نفس الشكل نفس اللون؟ لا، زواقه اخرى عاوتاني، ماشي نفس الشكل، ولكن تقريبا نقدروا نقولوا نفس الخدمة نفس ال design. الا تلاحظوا راه تما راه دايرة واحد الحيوان تما، واحد الطائر تما طالع. الله يرحمها. امين.